من بداية التاريخ والمصري القديم اتكلم نفس اللغة وعاش على نفس الأرض اللي عايشين عليها، قدس أرضها ونيلها وسماها أكتر من اسم، لكن فضل اسم واحد هو الأحب لقلبه، نقشه على جدران المعابد وسماها كيمت. كيمت ده الاسم اللي اختاره المصريين القدماء لأرضنا وسموها الأرض السوداء، كناية عن خصوبة طمي نيلها. العلامة اللي قدامنا هي علامة على شكل جلد التمساح وتتنطق كيم ومعناها اللون الأسود، وجا وراها علامة طائر البومة وهو حرف الميم، جا لتأكيد نطق الميم في كلمة كيم. بعدها نصف رغيف الخبز وهي تاء التأنيس وتتنطق الكلمة على بعض كيمت، يعني الأرض السوداء، وبقت مصر اسمها كيمت. وبقت اللغة اللي بيتكلمها المصريين القدماء اسمها رائن كيمت، يعني لسان مصر. علامة الفم هي حرف الراء وجا وراها شرطة رأسية اللي وظيفتها إن تخليها كلمة مستقلة، وهنا راء معناها لسان، وراها حرف النون على شكل أمواج المياه وهي معناها تابع، وتبقى رائن كيمت يعني لسان مصر، وهو ده الاسم اللي اختاره المصري القديم للغتنا القديمة. وبقى شعب مصر اسمهم ريمثن كيمت. علامة الرجل والمرأة هي كناية عن الشعب، وجت وراها ثلاث خطوط رأسية دلالة على إنها كلمة جمع وتتنطق ريمث. العلامة على شكل أمواج المياه تتنطق أن ومعناها تابع، ووراها كلمة كيمت، وهنا ريمثن كيمت يعني شعب مصر.